اسمحوا لي، كاين واحد العطب تقني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى أنه الجميع يكون بخير وعلى خير. اليوم الثلاث 21 أبريل 2020، فغدا إن شاء الله الأربعاء غادي نكونوا كاملين كنحتفلوا باليوم العالمي للأرض أو البيئة. بهذه المناسبة عندنا الجمعية ديالنا، جمعية مؤسسة أطلس الكبير، كتقوم بواحد السلسلة ديال اللقاءات اللي كنشطوها عدة فعاليات اللي كتخدم في الجمعية ديال مؤسسة أطلس الكبير. فاليوم جاء الدور ديالي كمدير وطني ديال المشروع ديال من مزارع إلى مزارع، أو باللغة الإنجليزية كنقولوا من Farmer-to-Farmer. هاد المناسبة مزيانة بالنسبة ليا باش نعرف هاد البرنامج، نعرف به ليكم كاملين، وفي نفس الوقت نشوفوا كاملين كيفاش هذا البرنامج يقدر يفيدكم او يفيد الناس اللي كتعرفوا، سواء كانوا جمعيات او لا خبراء. فالبرنامج التسميه ديالو هي من مزارع الى مزارع، او من فلاح الى فلاح. هذه التسميه اللي يعني متفق عليها. ففارمر تو فارمر هو واحد برنامج امريكي ممول من طرف وكالة التنمية الأمريكية أو USAID. وهذا البرنامج المبتغى ديالو أو الهدف ديالو هو أنه كيجيب لنا خبراء من العالم، وخصوصا خبراء اللي عندهم إما جنسية أمريكية أو لا خبراء اللي كيكونوا مقيمين بالديار الأمريكية. فهاد الخبراء كيجيو في عدة مجالات. فرغم أن البرنامج سميتو فارمر تو فارمر أو مزارع إلى مزارع، إلا أنه الخبراء اللي كيشاركوا فماشي من الضرورة يكونوا يعني مزارعين أو لا فلاحين أو لا عندهم خبرة في الزراعة والفلاحة. فكما كنعرفوا الجميع، فالجمعيات أو التعاونيات اللي كيخدموا في هذا الميدان فلاحي او لا في نشاط فلاحي او لا في العالم القروي، فكيبغيو عده مساعدات وتنميه القدرات، ماشي بالضروره بما يخص الفلاحه فقط، ولكن كذلك فيما يخص عده مجالات اخرى كالتواصل، كالمحاسبه، كالتسويق، كالتسيير والتدبير، تنظيم الملفات والمسائل اللي كلها كتكون إدارية. فكنعرفوا كاملين بأنه يعني الاحتياجات كثيرة خصوصا عند هذه التعاونيات. فلذلك هذا البرنامج كيهدف أنه يجيب خبرات اللي كتكون في عدة مجالات كيقربها من التعاونيات خصوصا، ولكن كذلك جمعيات و يعني مدارس ومؤسسات لصيانة الطفولة. كنجيبوا هاد الخبراء كاملين باش كيعملوا مع هاد الناس وكيعاونوهم في المسائل اللي خاصهم. فكنلاحظوا انه كي قلنا ملي كتدق على الباب ديال التعاونيات فالاغلبيه الساحقه كترحب بهذا البرنامج، لانه كي كنقولوا حنا بالدارجه الا ما نفع ما كيضرش. فماشي من السهل انك تجيب واحد الخبير في واحد الميدان
وتجيبو من امريكا حتى المغرب، ويجلس معاك واحد 10 ايام ولا 15 يوم، فغير المصاريف ديال التنقل ديالو او المبيت ديالو او مصاريف اخرى كتبقى مرتفعه. هذا اللي يفرض انه قبل باش يتطوع بطريقه مجانيه. فهذا البرنامج يعني الروعه ديالو انه كيجيب ناس عندهم خبره كبيره جدا بطريقه تطوعيه 100%. فكيجيو هما لا يتقاضون اجرا على ما يقدموه من خدمات لهذه التعاونيات او الجمعيات. فكنشجع اي واحد فيكم سواء كان منخرط في شي تعاونيه او لا كيعرف شي حد اللي منخرط في شي تعاونيه وعندهم بعض الاحتياجات في ميادين متعدده، ما يخص التسيير ولا الماليه او التسويق او التواصل او التنظيم كيف قلنا الاداري او يعني مسائل كتكون زراعيه محضه، بمعنى انه عندك شي يعني حقل او ضيعه او هذا وعندك فيها واحد الاشكال اللي هو تقني 100%، فكنقدروا نجيبوا تقني متخصص في هذاك المشكل اللي عندك بالضبط باش يخدم معك بطريقه مجانيه ويلقى لك الحل ويعاونك ويرشدك ويعطيك المساعده اللي انت كتنتظرها، ودائما هذا بدون مقابل. المقابل اللي كتعطيه بطبيعه الحال هو الوقت ديالك، يعني كتستقبل الشخص وتفسر له شنو هو المشكل اللي عندك وكتستمع ليه وكتدوز مع الوقت الا بغى يعطيك شي تكوين او شي حاجه، فكتكون مستعد باش تتعاون معاه وتخدم معاه لانه جاي هو من بلاد بعيده باش يعاونك. فهذا يعني اضعف ايمان. فهذه بعجاله هذه هي الهدف او الطريقه ديال البرنامج. اليوم غادي نتكلموا ان شاء الله على هذا البرنامج بتفصيل اكثر، وغادي نشوفوا كيفاش يمكن الانسان باش يتواصل باش يلتحق بهذا البرنامج. غادي نشوفوا كذلك كيفاش يمكن الانسان باش يستفد من هذا البرنامج استفاده يعني في المجال ديال العمل ديالو، ونشوفوا الشروط ديال التعاون. ومن بعد غادي دابا الحصه كلها بالعربيه باش يكون التواصل سهل، ونتمنى على الله انه بزاف الناس يشاركوا معنا ويستافدوا من هذه الحصه اللي ما غاديش تكون طويله بزاف. ومن بعد يعني من دابا واحد تقريبا 20 دقيقه غادي تلتحق بنا واحد السيده اللي هي متطوعه، دونك متطوعه معنا في الجمعيه ديال مؤسسه اطلس الكبير، وهي حاليا دابا في امريكا، ولكن غادي نجريو معها واحد الاتصال ان شاء الله مباشر باش تقسم معنا الخبره ديالها. فهاد السيده هذه اللي هي سميتها آن ماري ديال كاستيو غادي تجينا من امريكا، وعاونتنا ديجا خدمت معنا 3 المرات في المغرب وزوج مرات مؤخرا، يعني مشات مؤخرا في الشهر ديال في الاول ديال شهر مارس فاش رجعت لامريكا. فهي غادي تقاسم معنا التجربه ديالها سواء في المغرب او لا في العالم باسره، لانه شاركت في عده دول كخبيره، فغادي ناخذوها كمثال. فالخبراء اكثر الحمد لله، وهذا التقديم او هذا العرض ديال اليوم مهم ماشي بالنسبه للتعاونيات والجمعيات فقط، ولكن مهم كذلك الناس اللي عندهم خبرات. فكنقولوا من الفلاح الى فلاح، ولكن واخا ما عندكش خبره في الفلاحه كتقدر تنفع تعاونيات الى شاركتي الخبره ديالك اللي انت مختص فيها. فلهذا الانسان يسمع ويشوف شنو هو هذا البرنامج، كيفاش الانسان يستافد منه. ودابا حاليا حنا قلنا غادي نكونوا الخبراء من امريكا او مقيمين بامريكا،
ولكن ان شاء الله يعني عندنا واحد الهدف ونقدروا نوصلوا. باقي هذا الشيء ماشي مؤكد، ولكن في القريب ان شاء الله نقدروا نستقبلوا خبراء اللي هما مغاربه او لا خبراء اجانب اللي كيسكنوا في المغرب باش يخدموا معنا في اطار هذا البرنامج ديال من فلاح الى فلاح. فممكن تجي فرصه لك او ليكي باش تعاونيه او جمعيه في المغرب تخطى واحد العائق اللي كيكون عندهم، واللي غادي تعاونيهم في الخبره ديالك او لا تعاونهم في الخبره ديالك شخصيا. فهذا تقدر تكون مساله مفيده للجميع صراحه، لانه فاش كناخذوا كنستافدوا، ولكن حتى ملي كنعطيو راه كنستافدوا. فحاليا الموضوع ديال اليوم هو اليوم العالمي للبيئه او اليوم العالمي للارض اللي هو 22 ابريل اللي هو غدا ان شاء الله. احنا الهدف ديالنا اليوم هو نتكلموا على هذا البرنامج ديال من مزارع الى مزارع، ونبينوا ونوضحوا كيفاش هذا البرنامج غادي يساهم بطريقه مباشره او غير مباشره في الحفاظ على البيئه وعلى التنميه في الوسط القروي. فهذه كلها مسائل اللي الهدف ديالها الاساسي انها تنمي لنا القدرات ديال التعاونيات ديال الفلاحه باش يبقاو كيزرعوا، باش يبقاو كيغرسوا، باش يبقاو الشجار. وهذا كله ما عنده الا واحد الفائده وواحد الواقع ايجابي جدا على الارض وعلى البيئه بصفه عامه. فهذا هو ان شاء الله المغزى ديال الحديث ديالنا اليوم، لان غادي نتكلموا على البرنامج بطريقه محدده، ولكن في نفس الوقت غادي نكونوا كنشوفوا شنو هما الامكانيات اللي كيعطي هذا البرنامج باش نتوصلوا كاملين للهدف الاسمى اللي هو الحفاظ على البيئه والحفاظ على امنا الارض. الحصه كي قلت هي غاديه بالعربيه، وكنتمنى انه الناس يلتحقوا بنا في هذه الحصه المباشره باش يمكن لنا نشاركوا ونجاوبوا على الاسئله ديالهم. ونتمنى ان شاء الله كذلك انه تكون عندنا الفرصه باش نبقاو جميع حتى نتكلموا مع السيده اللي هي متطوعه امريكيه. النقاش معها غادي يكون ان شاء الله باللغه الانجليزيه، ولكن غادي نعمل مجهود باش نترجم للجميع باللغه العربيه ان شاء الله باش تكون الفائده عامه ويكون التواصل اسهل واعم وانفع. فكي قلت قبيله هذا البرنامج ممول من طرف الوكاله الامريكيه للتنميه اللي هي USAID، وهذه الوكاله كتعاوننا كذلك حتى في التنظيم او لا في التكوين. كيديروا لنا تكاوين سواء هنا في المغرب او لا في خارج المغرب باش نتعلموا كيفاش نعملوا معاهم بواحد البرنامج اللي هو يعني صارم من ناحيه ديال التنظيم ديالو ديال التسيير ديالو. فهو ماشي برنامج سهل، والحمد لله ان الجمعيه ديال مؤسسه الاطلس الكبير تمكنت باش تدخل في هذا البرنامج وتكون هي الممثله الوحيده في المغرب، وكنظن انه في شمال افريقيا كلها اللي كتقوم بهذه الدورات ديال التسيير ديال هذا البرنامج ديال مزارع خارج امريكا. البرنامج كي قلت كاين يعني على المستوى العالمي، فكاين في عده دول وخاصه في امريكا الوسطى، في امريكا الوسطى، وكاين في اسيا بعض الدول، وكاين في دول افريقيا جنوب الصحراء والمغرب. فكاين واحد المجهود كبير اللي كديروا هذه المؤسسه ومشكور عليه باش تطور القدرات ديال المزارعين وديال التعاونيات اللي كيخدموا في الميدان الفلاحي وفي الميدان الزراعي وفي العالم القروي بصفه عامه. فهذا المجهود هذا كامل الهدف ديالو بطبيعه الحال هو يعني تقويه القدرات ديال الناس والمساعده ديالهم بطريقه مجانيه. فتقديم المساعده ماشي اي واحد كيساعد، فالمساعده ما كنلقاوهاش بسهوله.
فالحمد لله هذا هو الهدف ديالنا حنايا في هذا البرنامج، اننا نشاركوا في المغرب. عندنا حاليا 3 ديال الجهات اللي كنعملوا بها، وهي الجهه ديال مراكش اسفي، والجهه الوسطى ديال بني ملال خنيفره، والجهه الشرقيه ديال وجده، منطقه ديال وجده كرسيف فيكيك. فهادو 3 ديال المناطق اللي كننشطوا فيهم، ولكن كنقدروا نعملوا في مناطق اخرى كذلك باش نعاونوا المزارعين والتعاونيات والمؤسسات ديال الدوله والمدارس الى اقتضى الحال اننا نعملوا في هذوك الجهات. فكنخدموا خارج هذه 3 الجهات بطريقه استثنائيه، ولكن عندنا الامكانيه الحمد لله باش نخدموا الى كانت الحاجه وكان لازم علينا ان نكونوا في هذه الجهات الاخرى ديال المملكه المغربيه. فهذا باختصار هذا هو البرنامج، يعني بصفه عامه. الطريقه باش كنعملوا هي انه كناخذوا لقاء اولي مع التعاونيات، كنجلسوا معهم كنشوفوا شنو هما الاحتياجات اللي عندهم، دونك شنو كيبغيو. الشرط الوحيد اللي كيكون في هذا البرنامج هو انه الى التعاونيه بغات تخدم معنا فخصها تعاوننا وتزودنا بالمعلومات اللي غتخصنا. فبحال مشيتي عند الطبيب وقلت له انا مريض وبغيتك تداويني ولكن ما نقول لك والو، فما يمكنش يعاونك، لانه الا ما عرفش شنو هو المسائل اللي عندك كتحس بها والمسائل اللي بغيتي تخدمها ما غاديش يقدر يعاونك هذا الطبيب. فكذلك ملي كنجلسوا مع التعاونيات كنبغيوهم يعطيونا معلومات على النشاط ديالهم، شنو كيديروا، الاعضاء اللي عندهم، المنتوجات اللي كينتجوا، شحال المدخول اللي عندهم، شحال المصاريف اللي عندهم، الا عندهم شي مساحه ارضيه كيستغلوها شحال في هذه المساحه. هذا هو اللي كناخذوا بصفه عامه. كذلك التكاوين اللي كانوا خداوها مسبقا، المشاريع اللي داروها مسبقا، شنو هما الصعوبات اللي كيلقاو. فخصو يكون واحد الحوار يعني فيه شويه ديال الشفافيه ما بين الاطراف، حتى نتمكنوا حنايا كجمعيه من اخذ هذه المعلومات هذه اللي كناخذوها وكنعاونوا هذه التعاونيه او هذه المؤسسه مع من كنخدموا باش تلقى الاولويات ديالها. من بعد ما كتلقى الاولويات كنديروا تنظيم ديال الاولويات، فشنو هي الحاجه الاولى اللي بغيتوا تصوبوا، شنو هي الحاجه الثانيه الى اخره، شنو الحاجه اللي ضروري نبداو بها. فملي كنديروا ذاك الترتيب ديال الاولويات كناخذوا المعلومات ديال التعاونيه وكنشوفوا الاحتياجات اللي هي يعني ضروريه و يعني مساله اللي غادي نبداو بها يعني مستعجلا. وكنبداو كنقلبوا على المستوى ديال الولايات المتحده الامريكيه على متطوعين خبراء اللي يقدروا يعاونونا في هذاك التخصص اللي طلباه هذيك التعاونيه او هذيك المؤسسه في المغرب. فكنصيفطوا دوك المعلومات اللي جمعنا لذاك السيد ولا ديك السيده وكنقول له فوالا راه هاد المنظمه هذه ولا المؤسسه راه كتطلب المساعده ديالكم لانه بغى يوصلوا لهاد النتيجه وما عندهمش الامكانيات حاليا باش يوصلوا لهذه النتيجه هذه. هذه هي المرحله الاولى. المرحله الثانيه كنشوفوا الطلبات اللي وصلتنا، يعني كيقدروا يجيو 3 ولا 4 ديال المتطوعين كناخذوا حتى حنا شنو المتطوع اللي هو يعني الانسب او المتطوع اللي عنده تجربه اكثر واللي يقدر انفاء المؤسسه بطريقه اكثر. فكناخذوا هذاك المتطوع كنتصلوا به، كنقوموا بجميع الاجراءات باش يمكن له يجي للمغرب بطبيعه الحال بتنسيق مع هذه التعاونيه. فكنسقوا مع التعاونيه كيجي هذاك المتطوع كنتكلفوا به كي قلنا في جميع المصاريف ديال التنقل ولا المبيت او الاكل والشرب الى اخره. فملي كيجي كنكونوا حنا متكلفين به وكنكون حنا ديك الحلقه الوصل ما بين المتطوع وما بين يعني هاد المؤسسه اللي طالبه هذاك المتطوع. فتنكونوا حنا تماك باش نعاونوا هاد يعني هاد السيد ولا هاد السيده باش يتواصل بطريقه سلسه مع هاد
المؤسسه اللي كتطلب الطلب ديالو باش يمكن له من بعد يعطيهم اكثر ما يمكن. فباش كل فائده عام كنقوموا بطبيعه الحال بواحد الطريقه ديال التواصل اللي كتكون في الجهتين ما بين المتطوع والمؤسسه، باش تكون عندنا واحد الفائده كي قلنا، وتيكون واحد السهوله في التواصل ما بين الاشخاص. دونك هذا هو يعني ما قبل العمل. خلال العمل كي قلنا كنكونوا حنا اللي كنمشيو مع ذاك المتطوع، كنحضروا معاه في ديك المؤسسه. كيكون ممثلين ديال الجمعيه، عندنا واحد الفريق اللي هو مختص في هذا البرنامج بوحده. فاعضاء الفريق واحد فيهم ولا وحده فيهم كتمثل الجمعيه، وكتكون يعني فيما يخص الترجمه من العربيه الى الانجليزيه، او من اللغه البربريه ولا تشلحيت الى اللغه الانجليزيه والعكس كذلك. وتنوفر جميع الظروف ديال العمل، يعني من ناحيه ديال التكوين الى خصنا شي مستلزمات ديال التكوين، تنقول، جميع المسائل اللوجستيه اللي كيطلبها هذا المتطوع ولا المتطوعه. حنا العمل ديالنا هو انها نوجدوها له ونكونوا حاضرين معاه مع ديك التعاونيه حتى دوز هذيك الفتره ديال التعارف والتواصل والتدريب والتكوين دوز بسلام. من بعد في الاخر المطاف هذاك المتطوع كيعطينا النتيجه ديال العمل ديالو. فعلى حسب المتطلبات النتيجه كتختلف. يا اما كيكون واحد يعني شي حاجه طالبها الجمعيه كحل لمشكل او اقتراح ديال الحلول، فتعطينا بعض الاقتراحات، تنقولوا حنا لي ريكومونداسيون. هادو الريكومنديشنز كنشوفوهم وكنشوفوا الامكانيه باش يتحققوا، وتنبقاو حنا على اتصال دائم مع هذه التعاونيه حتى كتوصل للنتيجه اللي هي مرضيه. فالتتبع كيقدر يكون من شهر حتى العام ولا عامين، لان على حسب الاقتراح وعلى حسب المساله اللي خصنا نقوموا بها. فماشي ماشي ديما كيكون سهل، كيكون عندنا بعض المرات خصنا نتبعوا ونشوفوا الامكانيه باش ندوزوا هاد الاقتراحات ديال المتطوع ولا المتطوعه. خصنا ندوزوا بزاف ديال الوقت وديال التتبع. المهم في هادشي كامل هو انه ملي كيمشي هذاك السيد اللي هو متطوع، العمل ديالو ما كينقطعش. كنبقاو حنا كنكملوا العمل ديال المتطوع، كنبقاو مع اتصال مع المتطوع كذلك. فإلا وصلت شي اقتراح حققناه على ارض الواقع كنقولوا له شكرا بزاف، راك الاقتراح اللي صيفط لنا راه حنا درناه فعلا وراه عاطينا النتيجه ديالو الحمد لله. فكنبقاو على تواصل معاه، لانه هو كمتطوع كيبغي يعرف العمل ديالو فين وصل، وحنا كنبغيو نشكروه مره اخرى على الاعمال اللي كيقوم بها. فهذاك الحلقات الوصل ديما ما بين المتطوع وما بين التعاونيه او الجمعيه هي جمعيه مؤسسات الطفل الكبير، او لا هاف هي هاي اتلس فاونديشن. دونك هذا باختصار هذا هو العمل ديالنا. وملي كيمشي بطبيعه الحال ما بين هذا وهذا كاين بزاف ديال الاعمال اللي كنقوموا بها. انا كنشجع اي واحد في المغرب يتصل بنا باش يشوف واش يمكن يستافد اولا، ثانيا واش يمكن يفيد. اذا كانت عنده شي خبره نرحبوا به باش يتصل بنا يمشي يعاون بطريقه مجانيه. حنا غادي نتكلفوا بالمصاريف ديال النقل ومسائل اللي هي لوجستيه ديال التكوينات وديال الاتصالات، ولكن غتكون عمليه مجانيه. الى عندك الوقت وعندك الرغبه باش تقوم بهذه المساله هذه، كنشجعوك تتصل بنا. راه الى صيفطتي دابا ميساج او لا ايميل بريد الكتروني للمؤسسه فغادي نجاوبوك لا محاله ان شاء الله، ونحاولوا نخدموا جميع على هذه المساله. الوغ السيده اللي غادي تلتحق بنا دابا شويه هي ان ماري دي كاستيو.
انا غادي نحاول نصيفط لها واحد كنقولوا لانفيتاسيون، واحد غادي نعرض عليها باش تلتحق بنا. دونك هذيك لانفيتاسيون باقي ما وصلتهاش، مي غادي نديرها ان شاء الله دابا حاليا. غادي تسمحوا لي غير واحد الفتره وجيزه لينا، وعندي شي مسائل خصني نكتبها باش نلتحق بها في المباشر ونمكنها من الحضور معنا. فهي كتحاول دابا انها تتصل بيا باش تدخل معنا في هذا المباشر. وصبروا معايا، عافاك واحد الهنيئه من الزمان على ما نقوم بالواجب. في نفس الوقت الى عندكم شي اسئله عافاك طرحوها عليا في الفيسبوك. الى ما تمكنش باش نجاوبكم دابا، من بعد ما نسالي انا غادي نشوف الاسئله ديالكم وغادي نجاوبكم ان شاء الله باللغه باش ما بغيتوا. يعني الحمد لله الترجمه كاينه في جوجل، مي الا درتوها بالعربيه ولا بالانجليزيه او بالفرنسيه نقدر نجاوبكم ونتواصل معكم فيما بعد. دونك انا كنشجع اي واحد عنده شي تساؤل باش ما يصيفط السؤال ديالو، ما يفكرش بزاف. انا غادي نكون جد فرحان باش نجاوبكم. واليوم كي قلنا يوم فاش كان نقوموا بهذا الاحتفال بالارض، وهذا العام بالخصوص يعني عام شويه متميز بما يجري حاليا في هذا الوباء اللي انتشر في دول العالم. وحسنا بغينا ولا كرهنا باننا كبشريه يعني اسره واحده. ف هذا هو اللي كاين، فهمتي؟ بغينا ولا ما بغيناش هذا الشيء هو اللي كاين. وإلا كنا اسره واحده وكي يجري علينا ما كيجري على الناس اخرين، فلا بد اننا يعني نعملوا يد في يد ونعملوا كأسرة واحدة باش نتغلبوا على الصعاب اللي كتعوقنا. أنا مرة أخرى باقي خدام باش تواصل معنا آن ماري. ودابا غادي تلتحق بنا ان شاء الله. فكنشكركم على هذا الصبر ديالكم معايا، لانه صعيب نكون كنتكلم معكم وكنخدم بالهاتف. مي كنشكركم كذلك. واللقاء معها غادي يكون جد شيق، لانه كنقولوا حنا بالعربيه ليس امراه كمن سمع. فهي السيده اللي خدمات في هذا البرنامج مده يعني كبيره. السيده عندها خبره كبيره، وغادي نحاولوا نسولوها باش نعرفوا شنو دوزات في يعني في هذا البرنامج ديال فارمر تو فارمر، وشنو دوزات قبل منه، شنو الخبرات اللي عندها، شنو المسائل اللي خدمت بها، وكيفاش كانت التجربه ديالها شخصيا في المغرب مع جمعيه مؤسسه الاطلس الكبير. التجربه ديالها كيف دازت، شنو هما الملاحظات اللي عندها على هذه الخبره ديالها. دونك هذا هو اللي كاين. دونك بقى معنا واحد نص دقيقه ان شاء الله وغادي تلتحق بنا. وكيف ما كتعرفوا فالمشاكل ديال الانترنت في هذه الايامات شويه كتكون ثقيله، لانه الطلب ديالها طلب على الانترنت طلع، لان كلشي جالس في الدار، كلشي خدام الدار، فتيكونوا بعض الاشكالات. فعلى ما تلتحق بنا آن ماري، نبغي نذكر الجميع انه اليوم هذا اللقاء كنديروه بمناسبه اليوم العالمي للارض او للبيئه. فهذا اليوم العالمي هو يعني فرصه لنا جميعا باش نتفكروا الاهميه ديال الارض
وديال الطبيعه وكيفاش خصنا نحافظوا عليها. وهذا اللقاء درناه تواصلي باش نعرفوا بهذا البرنامج اللي عندنا من ضمن عده برامج في الجمعيه ديال المؤسسات الاطراس الكبيره. عندنا عده برامج وهذا واحد منها، ونحاولوا نديروا ديك صله الوصل باش نفهموا كيفاش كنساهموا بطريقه مباشره او لا غير مباشره في الحفاظ على البيئه والنمو الاقتصادي والاجتماعي بالعالم القروي. فهذا هو المجال اللي كنخدموا فيه حنايا، يعني واحد الصوره كبيره بزاف. فاليوم هي التحقت بنا دونك يعني عم نحاول باش ندخلها معنا. Hello Emery, can you hear me? Hello. Hello. Am I here or not? Do you hear me? Anne-Marie? Yes. I can't see you. Can you see me? I can see you. It says you cannot start video because your host has disabled it. Is that true? Hello? Yes, I see you. I hear you. I see that you're talking, but I cannot hear you. So because it says that you disabled the video. oh, hold on. I can hear you now. True. Hold on. Not really. You can disable the video yourself. Hello? Yes, I see you. I hear you. I see that you're talking, but I cannot hear you. So because it says that you disabled the video. Oh, hold on. I can hear you now. True. Hold on. Not really. You can disable the video yourself. Hello? Yes. You. I hear you. I see that you're talking, but I cannot hear you. So because it says that you disabled the video. Oh, hold on. I can hear you now. True. Hold on. Not really. You can disable the video yourself. Hello? Yes. You. I see that too, but I cannot hear you. So because it says that you disabled the video. oh, hold on. I can hear you now. Hold on. Not really. You can disable the video yourself. Hello? Yes. You. Sorry. Disconnect on you. Hi, Emery. Hi, but you can't see me, can you? No, I can't. So that's okay because I don't know what's going on. But your voice is as good as your face. So we're live on Facebook, okay? Okay. And I would like to ask you just a few questions. So we're live on Facebook, okay? Okay. So I'd like to ask you a few questions about how your experience was during Farmer-to-Farmer. Okay. I just want to give a little background. Any feedback will be very, very helpful about your experience in Morocco when you worked with the High Atlas Foundation. What was your experience? How did you feel about it? How do you still feel about it? Go ahead. Okay. Just for background, I'm a retired
Foreign Service agricultural economist. And almost as soon as I retired 5 years ago, I missed development work immensely and discovered the Farmer-to-Farmer program, which is funded by USAID. It's an interesting program. There's no monetary or career incentive whatsoever. There's really, people will ask you, why are you doing this? And the reason you do it is because it's so self-fulfilling, and you have the joy of making just a small positive contribution to today's world and the future world. I've worked with several farmer-to-farmer agencies, and ultimately in the last 3 assignments, I've been with HAF, with the High Atlas Foundation, which is an extraordinary agency. It's unlike many others, it's entirely focused on one country. It's been operating in Morocco with its base in Marrakesh. It's headed up by Yusuf Ben Meyer, who's currently a candidate for the World Food Prize, for this year's World Food Prize. And all the scope work, all the volunteer selecting, and takes care of all the volunteers very, very well when they're in country. The name Farmer to Farmer is a little misleading because the type of volunteers that are increasingly being needed are, of course, farmers are needed, people in the United States who have experience in modern farming techniques. But increasingly, as farming has become more and more sophisticated, what's needed in developing countries are, it's surprising, but an immense amount of computer scientists, logistical experts, lawyers, financial experts, accountants, people who understand marketing. All these peripheral and increasingly important skills, people who have those skills and those professionals are needed in a program with a name like Farmer to Farmer. So I encourage everyone to take some time if you're interested, and it's a very exciting and fulfilling experience. Take some time and go through the various agencies which will have scopes of work and the type of skills they're looking for. They're looking for educators, people with experience of writing curriculums. Go through them. At the moment, it's a good time to do it because the program is a little bit in a lull because of the pandemic. So you'll have time to really study what kind of skills, and you'd be surprised that you do have the skills to do this. It will take, you generally spend 2 to 3 weeks in a country, and you're working very closely with rural communities, and that's very fulfilling. Marie, excuse me to interrupt. Could you turn on your video now? I think it's going to work. All right. There. Yay! Yay. Perfect. Okay. Hi there. Wonderful. Okay. Good to see you now. Yeah. I think I'd like to bring up 2 amazing programs of the many programs that HAF has. One is they've decided to do something mind-blowingly ambitious. HAF decided it would plant 1 billion trees in Morocco. And they have planted to date several million seeds. And this is in cooperation with civil society, the Jewish community, which is donates land so the seedlings can grow, rural communities, youth organizations. And one of the youth organizations that's very, very interesting is HAF is working with young institutionalized youth. They have committed petty crimes. But HAF is working with them, teaching them positive skills and showing them that they can be, and they really are, positive members of the community. So this will, and in addition,
one of the other things is this has obviously effects on climate change, and clearly planting 1 billion trees is earning a lot of carbon credits. The revenue from the sale of these credits is being reinvested into the program so more seedlings can be bought, and they will reach, I have no doubt, their goal of planting 1 billion trees in the country of Morocco. The second project that's very interesting is Morocco is an extraordinary producer of pomegranate fruit. The producers in Morocco don't have a full appreciation of how valuable pomegranates are in the world market. And so HAF has decided to help pomegranate growers, a very large cooperative of pomegranate growers who are extremely traditional, help them move into the modern international market. They are in the middle of completing a very promising business plan, which has attracted donors, bilateral and multilateral donors, as well as, I'm going to have an interruption here. That is fine. I understand that you have some noise nearby, but once it goes off, you can just unmute so we can hear you again. Yeah. So, yeah, that's better. I have to apologize. I live near a military base. It's totally fine. Okay. So what HAF is doing is bringing in financial wizards, computer scientists, marketing experts to help this very large, it's the largest pomegranate cooperative in the country, to help them acquire the machinery needed to process pomegranate concentrate and to bottle juice. This will allow Morocco to not only enjoy pomegranates all year round, but to export to the very lucrative European, primarily the European market. They will need additional experts who will instruct them on safety and international standards. So when you're working with HAF or any farmer-to-farmer program, what you do really, it feels sometimes like a drop in the ocean, but the ocean is only a lot of drops. And so you are one positive drop in that ocean. And I really encourage everyone, no matter what your skills are, you'd be surprised, look up the agenda. It will be the most fulfilling experience you've ever had. And so I leave this open for people, and I would really invite anyone who, for questions or comments or queries about how the program works or what the implications are for volunteers. Thank you. And could you tell us a bit more about like your experience before joining Farmer-to-Farmer program? What have you done? Where have you been? Oh, sure. After graduating Georgetown University, I got an advanced degree in agricultural economics and began working with the U.S. Foreign Service. I was stationed, my first station was in Tegucigalpa, after which I worked for many, many years with the World Bank doing appraisal and project evaluations, primarily in South America, occasionally in Asia. And then I returned and worked for about 5 years with USAID's Food for Peace program, which is the largest food aid program in the world. And during that time, we worked on ways of developing programs where you could buy food aid locally in the developing countries and have it transported from one developing country to another one that was deficit. And this would not only cut down on transportation costs, but would also help stimulate the economies in
developing countries which had a surplus of grains. Then I returned to the Foreign Service and was based for several years in Africa. Spent many years in Sudan, both working in Sudan and then what became South Sudan. And later I was assigned for a couple of years in Colombia, in Bogota, working with helping families who had been displaced by the FARC and by narco trafficking, helping them reestablish their livelihoods in the interior part of Colombia. And then it was time for me to retire, but it may have been time for me to retire, but I wasn't ready. So I retired. And to tell you the truth, I get so much more out of working in farmer to farmer because I don't get paid, and I just get joy. And so it's been a really wonderful transition. That's excellent. And have you tried working also with different organizations? Absolutely. I've worked with Catholic Relief Services in Eastern Africa, in Ethiopia with them, on several. Ethiopia is a fascinating country. Catholic Relief Services actually was my first employer when I immediately left graduate school. I was the first woman Catholic Relief Services ever hired. So that tells you where I started. Anyway, I was based in Bolivia and in Peru with them back in the day. And now with Farmer to Farmer, I've worked with them in Ethiopia many times. I love that country. I love the Ethiopian people. It's been a great experience. I worked also in Tanzania with them on trying to save a very exotic and valuable banana species, Kitara bananas. I worked with FAMU, the Florida Agricultural and Mechanics University, and there we worked in India, which was also, they're all fascinating assignments. That was helping pomegranate growers, which India is another extremely large producer of pomegranates, and it was helping them export fresh pomegranates to the very vibrant Middle East, Saudi Arabian in particular market. So yes, every opportunity I have, I've been working with farmer to farmer. Okay, and how about the implementing organizations? How many have you worked with? I think I've worked with the FAMU, Catholic Relief Services, Partners for America, which I worked with half, and I may have worked, and I get a little confused because I have worked with many. I think I've worked with Winrock, but I'm not sure about that. But I've worked with several. Every single organization operates in a different way, but they all take care of their volunteers. When they're overseas, they make sure that your every need is taken care of, and you feel safe. You have, and if you need a translator, there's a translator. If you need a driver, there's a driver. If you need to anything, they're there to help you and make sure that the assignment, your little tiny assignment, can be accomplished. How about the impact? Do you see any impact on the organizations that you've worked with, all the co-ops or associations? Now I'm recalling, I also worked in Uganda with a cooperative that was, I did see an advance in them. They were sort of accustomed to just requesting help. And finally, I helped them get their feet on the ground and operate as a business. I hooked them up with the World Food Program, and they began to supply grains to the World Food Program, who use those grains to feed the refugee camps that were
building up at a rapid rate right at the border of Uganda and South Sudan. That was one. I also see a great deal of progress in the work that we've been doing with HAF. I believe the Pomegranate project will take off very soon. The interest in the private sector is immense, and we're just, I think, a month or so away from that actually taking off. Another project we've been working on in Morocco, also with HAF, is the cultivation and processing of high quality and organic quinoa, again, for the European market, where it's highly appreciated. And this is something that HAF was instrumental in opening the eyes of Moroccan farmers who had no idea that quinoa, which is it's not even a crop that's really eaten in Morocco, can be grown there and command such a high price in the international market. So these are, and these will have long-term impacts. This will help future generations, children of farmers who tend to not want to become farmers, are beginning to realize that farming is a sophisticated business and that they can actually get involved, use the skills that they've acquired in the modern world, and have a decent, respectable living being a prosperous farmer. And so this is turning the mentality around in the developing country with respect to the agricultural sector, and helping these rural communities become sustainable. So, and that's very important when we see that the younger generations, they're not taking over that responsibility. Right. So it's a good way to stimulate them and say there is future in agriculture. There sure is future, and their eyes are opening up, and they have the skills and the energy, and you know, it's a wonderful opportunity, because the opportunities in the cities are saturated, and the only other alternative is then to leave the country. But instead, if they realize that, no, wait, I can have a wonderful living and raise my family here in the rural sector with a very prosperous farm. So that's really very rewarding. Thank you, Anne. Thank you so much. I don't want to take more of your time, No, but I promise if I get a question, directed to you, I will forward it by email and try to answer that person later on. Okay. All right. Thank you. It's been a pleasure, and keep up the good work. And I can't wait to get back to Morocco. Thank you. All right. Bye-bye. Bye. Bye. Take care. So كيف ما شفنا جميعا عندنا السيدة آن ماري ديل كاستيو اللي هي يعني متطوعة أمريكية اللي خدمت معنا في عدة مرات هنا في المغرب في الجمعية ديال مؤسسة الأطلس الكبير. السيدة يعني متواضعة ولكن عندها واحد الخبرة تبارك الله عندما تقول. فأنا كان الناس اللي كيشوفوا المباشرة أو اللي غيشوفوه من بعد، إذا عندكم شي تساؤل لهاد المتطوعة السيدة آن ماري ديل كاستيو، يعني صيفطوه واخا من بعد، وأنا غادي نوعدكم بأنني غادي نتصل بها وناخذ الإجابة ديالها وندوزها لكم إن شاء الله. فاللقاء كان شيق، وهذا أول لقاء مباشر كندير أنا في حياتي كاملة. كنعتذر على بعض الصعوبات التقنية اللي لقيناها باش ندوزوا يعني النقل المباشر. أول مرة فاش كنستعمل زوم مع فيسبوك في نفس الوقت، فكنعتذر إذا كان شي تشويش أو لا شي مسألة اللي قلقاتكم أو لا زعجاتكم ملي كنتو كتشوفوا هذا اللقاء. نتمنى الله يكون كل شيء بخير وعلى خير في هاد الأيام ديال الوباء ديال
كوفيد 19 ولا فيروس ديال كورونا. نتمناو على الله اننا نكونوا محفوظين حنا ووليداتنا ولا اباء ديالنا والعائلات ديالنا والاحباب ديالنا وصحابنا، ويكون كل شيء بخير وعلى خير. قبل ما نسالي غادي نقول لكم رمضان مبارك كريم، رمضان على الابواب، فنتمنوا انه هذا الشهر ديال رمضان يجي علينا بالصحه والعافيه ان شاء الله والالطاف الخفيه، ويكونوا الناس كل شيء بخير وعلى خير، ونزيدوا لقدام، ويكون ما بعد كورونا احسن من ما قبل كورونا ان شاء الله، عكس ما يتخيله البعض. فكنتمنى على الله انه نبقاو متفائلين ويكون المستقبل احسن بكثير من الماضي. شكرا على التتبع ديالكم والاستماع ديالكم. نتمنى على الله اننا خرجنا بشي معلومات اللي غادي تفيدنا ان شاء الله مستقبلا، يا اما احنا شخصيا او الناس اللي كنعرفوا. كنشكركم جزيل الشكر والى اللقاء ان شاء الله. شكرا.